قاعدين انا والشباب، ودق علي التليفون، شلت التليفون، الو الو، من وياي؟ انا كلوب ارام الجرح، وياك دقيقتين. قلت له قاعد ويا الشباب. قال منو الشباب؟ قلت له زي ومارك عنا وفؤاد الجيزي ورضوان، بدنا نلعب دومنا. قال ضروري احكي وياك. قلت له okay تفضل. قال انا راح اطلع من ليفربول، راح اجي ادرب برشلونه. قلت له الله ويدك، قلت له راح تنقذنا، دمرنا. قلت له من اجى شاف لي هسه بس اربعات. قلت له بس هذا الخبر اكيد لو لا؟ قال لي 1,000,000% اكيد، انا هاي اخر سنة ويا ليفربول وانا طالع من عندهم. قلت له خلاص انا احكي ويا لابورته، بكت الله وندفع لك فلوس لان انت فلوسك هواي. قال لا تدير بال، انا راح اخذ قليل بس الا ارجع برشلونه مثل قبل. قلت له يعني التيكي تاكا اللي كانت قبل راح ترجعها؟ قال لي إيه راح ارجعها وانت شاهد. قلت له خلاص انا احكي ويا لابورته وان شاء الله يجيبوك بمكان تشافي، لان تشافي صعد عندنا الضغط. Thank you so much.